انت ممكن تكوني انسانه كويسه جدا، يعني حلوه جدا من جواها، طيبه وحنينه وبتحبي الناس وبتعملي افعال خير كتيره جدا، بتصلي صلاتك في وقتها وبتدي للمساكين، يعني بتتصدقي. يعني انت لو حسبت لنفسك وشايفه نفسك كده في التوتال بتاعك او العموم بتاعك، انت شخص كويس جدا، انت انسانه كويسه جدا. بس انت ممكن تكوني بتعملي حاجه بس بسيطه كده، عايزين نمنعها خالص عشان تبقي فعلا انسانه فعلا كويسه جدا. ايه هي الحاجه البسيطه اللي ممكن تكوني بتعمليها بتضيع لك الدنيا وبتكتب عليكي سيئات كبيره وعظيمه جدا، انت ما تدريش حجمها، لانك انت لو تعرفي حجم السيئات اللي بتتكتب عليكي بسبب العمل ده، انت عمرك ما هتعمليه، وبصي هتدوري على اي شيء في الدنيا يخليكي تتجنبي العمل ده. ايه هو العمل ده؟ انك انت مش بتعرفي تمسكي ده. يعني انت تبقي عامله طول نهارك وطول ليلك حاجات كويسه جدا جدا، يعني عند ربنا عظيمه جدا، وتيجي تضيعي الدنيا ويكتب عليكي سيئات عظيمه جدا بسبب عمل. يعني احنا ممكن نعالجه ونمسكه. ازاي؟ ايه هو العمل ده اصلا؟ انا قلت اللي هو لسانك، تمام، اللي هو ان انت مثلا طول ما انت قاعده او اي حد قاعد معاكي، شفتي فاتن عملت ايه امبارح، والله العظيم ده الشخصيه دي مش عارفه فيها ايه، عارفه عملت ايه وسوت ايه امبارح ومش عارفه. دي اسمها غيبه ونميمه، ان انت بتذكري حاجات هي ما تحبش تسمعها عن نفسها، لو هي موجوده مش هتحب ده وهتزعل منك وهتتضايق منك. فالعمل ده يا جماعة عند ربنا عظيم جدا. طيب أنا هقولك على حاجتين تلاتة كده تقوليهم في سرك أول ما تبتدي تجيبي سيرة فاتن أو أيا كانت الشخص اللي انت هتنمي عليه أو هتختبيه وهو مش موجود. أول ما تجيبي سيرة الشخص ده أو أي حد خالص في الدنيا، هتروحي قايلة ما بين نفسك كده الحاجات اللي أنا هقولها لك دي، هتروحي بصي تلاقي لسانك اتمسك لوحده تماما خالص. يعني لو انت فعلا انسانه فعلا من جوه كويسه وعلاقتك بربنا كويسه، هتبص تلاقي نفسك لسانك ده مسك نفسه تماما خلاص. هتروحي مغيره الموضوع لحاجه تخصك انت والشخص اللي قاعده معاه ده، حاجه تخصكم انتوا الاثنين، يعني انتوا الاثنين بتتكلموا عن حاجه تخصكم انتوا، مش فيش حد مش موجود بتختبوه او بتنموا عليه. طيب هنقول مثلا في ايتين في القران ربنا ذاكرهم. الايتين دول اول ما هتقوليهم هتحسي ان هم متوجهين ليكي في اللحظه اللي انت بتتكلمي فيها عن فاتن. تمام. اول ايه اللي هي ايه؟ وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. طيب خصصي بقى الآية دي كده للموقف اللي انت فيه ده. وتحسبونه هينا، يعني الكلمة اللي انا بقولها في الشخص اللي مش موجود ده، دي كلمة بسيطة. يعني انا بقول مثلا ده شايفة عملت ايه امبارح، ده ما مش عارفة جابت ايه، وشوفي ده ما عندهاش دم، ده مش عارفة صرفت ايه او جابت ايه. انت شايفة ان انت بتتكلمي عادي، انت بتحكي قصة حياتها او بتحكي على المواقف اللي هي عملتها. لا، ده مش هين، ده عظيم عند ربنا يا جماعة. انت جبت سيرة شخص مش موجود بحاجة هو مش هيحب يسمعها في نفسه، فانت كده عملتي حاجة عظيمة جدا عند ربنا، ما تستهونيش بيها. خلاص، ممكن يكون ذنوبها كبيرة جدا وعظيمة جدا انت ما تقدريش تحصيها اصلا. طيب دي آية. في آية تاني، وما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. يعني افتكر ان انا عندي ملكين، زي ما بيتكتب الحسنات بتتكتب السيئات، واللي انا بعمله ده سيئات وسيئات عظيمه، يعني ذنوبها كبيره جدا عند ربنا. طيب. طيب وتفتكري كمان كلام كده معين، ان الله معي، ان الله شاهدي، ان الله ناظر الي، يعني ربنا معايا في كل حته، ربنا سامعني وانا بتكلم الكلام الوحش ده على الانسانه اللي مش موجوده دي، ربنا شايفني. فلما تقولي الكلام ده اكيد قلبك هيخشع وتحسي بالخجل والخوف كده من ربنا، وهتلاقي نفسك غيرت الموضوع تماما اللي انت بتتكلمي فيه، واتكلمت عن اي حاجه تخصكم انتوا الاثنين وانتوا قاعدين. ربنا يا رب، ربنا يحفظنا دايما، ويا رب اللهم امين اللهم امين، ابعدنا عن اي شيء يغضبك منا، اللهم امين يا رب، ويحلي السنتنا ما تنطقش غير اللي يرضي ربنا جل شأنه عنا، اللهم امين. السلام عليكم.